الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الأحبة، تعالوا لنتخيل معا مجتمعا بلا علم. كيف سيكون هذا المجتمع بلا إبداع، بلا تقدم، بلا تطور؟ والجواب بديهي: لا حياة ولا ازدهار. أيها الأحبة، إن أول كلمة نزلت من السماء في القرآن الكريم كانت اقرأ. نعم، كانت أول كلمة هي أمر بالقراءة، أمر بالعلم، أمر بالتفكير. قال تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. فالإسلام في أولى وسائله قدم العلم في مكانة أعلى من أي شيء آخر. ما أروع هذا التوجيه الرباني! تعلموا، اقرأوا. أيها الإخوة الأفاضل، إن أولى خطوات الرقي في أي أمة هي الاهتمام بالتعليم. ما أحسن قول الشاعر: العلم يبني بيوتا لا عماد لها، والجهل يهدم بيت العز والكرم. فإذا أردنا أن نبني مجتمعا قويا، مجتمعا قادرا على تحقيق التقدم والازدهار، يجب أن نبدأ بتعليم أبنائنا. فنحن لا نبني بيوتا من الطين، بل نبني عقولا قادرة على العطاء، على الإبداع، على التغيير. ألم تروا إلى عظمة الأمة الإسلامية عندما كان التعليم هو البوصلة التي توجه مسيرتها؟ ألم تروا كيف أن العلماء الذين خرجوا من مدارس العلم في بغداد وقرطبة والقاهرة كانت لهم الرياضة في الطب والفلك والفلسفة والرياضيات؟ ألم تروا كيف أن الإسلام قدم للبشرية مفاتيح العلم، وأن العلم كان هو مفتاح الذي به سادت الأمة وأضاءت سماء العالم؟ ألم تروا كيف أن العالم الإسلامي كان في يوم من الأيام قبلة للعلماء والباحثين من جميع أنحاء الأرض؟ أيها المؤمنون، إننا اليوم بحاجة ماسة إلى إحياء روح العلم في أمتنا. إن التعليم هو الجسر الذي يوصلنا إلى مستقبل أفضل، وهو الدرع الذي يحفظنا من الجهل والتخلف وفي عالمنا المعاصر. التعليم هو سلاحنا الأقوى لمواجهة التحديات العالمية. إذا تعلمنا وإذا علمنا أبناءنا سنقوى، سنحقق ما نحلم به، سنشرق من جديد. أيها المسلمون، تعالوا لنرفع شعار العلم في كل وقت وكل حين، ولندرك جميعا أن التعليم هو البوابة التي ندخل منها إلى المجد، إلى العزة، إلى التقدم. فليكن كل واحد منا داعيا للعلم وراعيا له ومساهما في نشره. فلنعلم ولنستثمر في تعليمنا، لأن التعليم هو مفتاح النهضة، وهو الدرع، وهو أساس الذي نبني عليه مستقبلنا ومجتمعنا. اللهم اجعلنا من أهل العلم، واجعلنا من الساعين إلى بناء أمة قوية مبدعة قادرة على مواجهة تحديات العصر. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.